بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم أعزائي تلاميذ الأولى بكالوريا والثانية بكالوريا خيار فرنسي وخيار عربي في هذه الحصة إن شاء الله، التي سأقدم لكم من خلالها تصحيحا مفصلا للتمرين التطبيقي الذي اقترحته عليكم في الحصة الماضية. إذن على بركة الله، فالتمرين التطبيقي l'exercice d'application المقترح في الفيديو السابق هو الذي ترونه أمامكم. إذن نحاول باش نقرأ لكم l'exercice d'application. إذن soit f la fonction de variable réelle x définie par f de x est égal à racine carrée de x au carré moins 1. Dans la première question, déterminer de f l'ensemble de définitions de f. La deuxième question, calculer les limites de f aux bornes de df. La troisième question, étudier les branches infinies de cf. cf, c'est la courbe représentative de la fonction. La quatrième question, étudier la dérivabilité de f à gauche de moins 1 et à droite de 1. Puis interpréter géométriquement les résultats obtenus. La cinquième question, calculer la fonction dérivée f', puis dresser le tableau de variation de f. La dernière question, toujours la dernière question, c'est construire ces f et ses asymptotes dans un repère orthonormé OIG. إذن غادي نتفضلوا باش نجاوبوا على السؤال الأول. إذن la première question. Il y a déterminé de f l'ensemble de définitions de f. إذن يجب الانتباه هنا. إذن on a f de x égale à racine carrée de x au carré moins 1. دونك هنا اش كنلاحظوا بأن la fonction est une fonction racine carrée. دونك غنشوفوا la condition ديال la racine carrée. خص يكون l'intérieur ديال la racine carrée supérieur ou égal à 0. La plupart des élèves كيديروا دي زيغور هنايا كيدير لك مثلا ديفيرون دو زيرو. نو، هنا دير دي دو اف تيغال اكس ابارتيان تاع ار تيل كو اكس او كاري موان 1 سوبيريور او ايغال ا زيرو. هادي هي لا كونديسيون. ابخي غادي دير لا ريزوليسيون ديال لينيكواسيون، يعني حل ديال هاد المتراجحه. هادي سي اون انيكواسيون دو سكوند دوغري، يعني من الدرجه الثانيه. دونك هنايا لو تابلو دو سين اللي خصك تستعمل. دونك غادي ندير لا ريزوليسيون بعدا ديال ليكواسيون. On a x au carré moins 1 est égal à 0. Je vais vous dire quand est-ce qu'il s'annule. Équivaut à x moins 1, facteur x plus 1 est égal à 0. Et donc c'est remarquable. Équivaut à x égale à 1 ou x est égal à moins 1. Ça va? Donc, on dit le tableau. D'accord? La plupart des élèves qui disent des erreurs. L'ensemble des définitions, il y a r moins 1 moins 1. C'est faux. D'accord? Parce qu'on dit r moins 1 moins 1. Il a quand même dit le maqam. D'accord, il كانت في الدينوميناتور، إلا كانت هنا ديفيرون دو زيرو، إلا كان الشرط هو ديفيرون دو زيرو. دابا حنا ما عندناش حنا ديفيرون دو زيرو، عندنا سوبيريور إيكال ا زيرو. دونك هنا غنديرو دونك غنحطو لو تابلو دو سين. دونك إكس غنحطو هنا لو ترينوم ديالنا، هاد التعبير هذا باش نشوفو وقتاش غادي يكون بوزيتيف. هنا موان لانفيني بلس لانفيني، حيت حنا خدامين في ار في لونسومبل ار. دونك موان 1، دونك لا سوليسيون موان 1 إي لا غاسين أخرى، لا غاسين ديال البولينوم الاخرى هي 1. دونك غيتحطوا هنا. دونك هنا 0 0 حيت هادو لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون. هنا عكس اشاره ا، لو كونترير دو سين دو ا. هنا ا بوزيتيف، هذا على اللي تيكون مورا اكس او كاري هو ا. دونك في هاد الحاله هو 1. دونك انا غادير هنا ناقص وهنا غتبقى العكس ديال داكشي اللي درت هنا. دونك بلس بلس. دونك كونتيس كتكون هادي بوزيتيف. فاش كتكون هادي بوزيتيف؟ كتكون بوزيتيف في هاد الانترفال مع هاد الانترفال، يعني الانترفال موان لانفيني موان 1 مع الانترفال الاخر اللي هو 1 بلس لانفيني. دونك هذيك هي لونسومبل دي ديفينيسيون. الوغ دي دو اف تيغال تو سامبلومون الانترفال موان لانفيني موان 1 اونيون 1 بلس لانفيني. 1 مع موان 1 داخلين في الانترفال. داكوغ؟ سي سا la réponse de la première question. On passe à la deuxième question. Alors, la deuxième question, calculons les limites de f aux bornes de df. Donc, c'est une question toujours qui s'oppose dans les exercices. ديما كتحط. دونك الطفل الوطني راه تقدروا تلقاوها. دونك الوغ بالنسبه لي ديزام اني دو باك. دونك هنا شنو هما لي بون؟ ها هما لي بون. شتي تيبان لك هنا شتي؟
كاع لي فرونتيير اللي عندك، الحدود اللي عندك هنا، تلاحظوا بان عندكم 4 بون. Donc, calculer la limite moins l'infini, moins 1 à gauche, 1 à droite et plus l'infini. غنبداو مثلا بهنايا باش ما نساوش سي ميو اننا نبداو دائما من موان لانفيني وحنا غاديين. داكوغ دو غوش ا دروات موان لانفيني نبداو بهادي موان لانفيني عاد موان 1 ابري 1 ابري بلس لانفيني باش ما نساوش حتى شي وحده. دونك كالكيلون ليميت اكس طون فيغ موان لانفيني في دو اكس. فوالا اون ا اف دو اكس est égal à racine carrée de x au carré moins 1. Alors limite x tend vers moins l'infini, f de x est égal à quoi? Égal à limite x tend vers moins l'infini. Il y a la racine carrée de x au carré moins 1. On remplace f de x par son expression. Il y a f de x في التعبير ديالو. Alors انتم اش كتلاحظوا؟ هنايا كتلاحظوا بان ملي كتكون عندك هاد لا فونكسيون راسين كاري كتركز على داكشي اللي عندك في الداخل. هادي اللي عندنا في الداخل سي ان بولينوم دو سكوند دوغري. دونك لا ليميت ديالها لوغسك x tend vers moins l'infini تيغال لا ليميت ديال x au carré. داكوغ لو terme du plus grande puissance. الحد الاكبر اس. دونك هنا غادي تكون عندك بلس انفيني حيت عندك هنا او كاري. داكوغ كار ليميت اكس طون فيغ موان انفيني ديال اكس او كاري موان زان تيغال بلس انفيني. داكوغ داكشي علاش لان الا كانت ديال داخل بلس انفيني واخا دير ليها راسين كاري كتبقى بلس لانفيني. داكوغ اون باس كالكيلو لا ليميت اكس طون فيغ بلس انفيني في دو اكس دو لا ميم فاسون اون ا اف دو اكس تيغال راسين كاري دو اكس او كاري موان زان. Alors, limite x tend vers plus l'infini f de x est égal à quoi? C'est égal à limite x tend vers plus l'infini, racine carrée de x au carré moins 1. بحال هذيك الأولى. Donc, alors est égal à plus l'infini, car, علاش plus l'infini? Car la limite ديال هذه اللي كاينه في الداخل, la limite de x tend vers plus l'infini de x au carré moins 1 est égal à plus l'infini. حيت هذه est égal à quoi? حيت هذه la limite est égal à la limite tout simplement ديال x au carré. حيت هو اللي عنده أكبر أس. D'accord? Le terme du plus grande puissance. D'accord? Comme nous avons vu dans le cours. Donc, calculons d'abord limite x tend vers moins 1 à gauche. f de x. Donc, هنايا كتلاحظوا بأن عندكم la limite en un point. Donc, parmi les méthodes, nous avons déjà expliqué بأن ملي كتكون عندكم la limite en un point, اش كديروا كترومبلاسيو directement x par moins 1. D'accord? Donc, هنا est égal à quoi? est égal à racine carrée. كتلاحظوا معايا بأن إلا رومبلاسيتي x بموان 1 تكون عندك هنا موان 1 لي بارونتيز تاع هادي راه سي اون ايغور كيرتكبوها لي زيليف بزاف. لاحظوا معايا موان 1 اونتر بارونتيز او كاري ملي غترومبلاسي هنا يكون عندك بين 50 غتكون ناقص 1 بين 50 أس 2 غتحيد ديك ناقص. داكور ناقص ما غتبقاش وغتولي بحال عندك 1 أس 2. 1 أس 2 هي 1 ناقص 1 هي 0. كالكيلون ليميت x tend vers 1 plus f de x. داكور يعني لا droite de 1. دونك هنايا دو لا ميم فاسون غادي تكالكوليو هنا غادي نرومبلاسيو x ب 1. داكور دونك هنا est égal à la limite de x1 plus l'infini plutôt est égal à la limite de x tend vers 1 plus, d'accord, de la racine carrée de x au carré moins 1. On remplace x par 1, غتلقاو هنا racine carrée de 1 moins 1 est égal à 0. D'accord? C'est ça les limites aux bornes de df. On passe à la troisième question. Étudions les branches infinies de CF. D'accord? Voilà, les branches infinies. ملي كنجبدو les branches infinies. Toujours les branches infinies كنجبدو من انطلاقا من لي ليميت او بورن دو دي اف. داكور اشنو عندكم هاد لا ليميت هادي لا بروميير ليميت هي هادي اون عندكم ليميت اكس طون فيغ موان انفيني في دو اكس تيغال بلس لانفيني ديجا كالكولي هادي حسبناها. الوغ اش غادي نديرو دابا غادي نكالكوليو ليميت اكس طون فيغ موان انفيني في دو اكس سور اكس. داكور هادي سي اون بروبريتي. الوغ est égal à limite de x tend vers moins l'infini هادي غنرومبلاسيو في دي اكس par son expression وهنا غتبقى x. داكوغ هنا اش كتلاحظوا معايا كتلاحظوا بان هنايا غتكون عندكم فورم انديتيرميني حيت هنا بلس لانفيني سور بلس لانفيني. داكوغ دونك اش غادي نديرو غنفاكتوريزيو غنعملو باكس او كاري في الداخل وهادي سي اون تكنيك ديجا اكسبليكي. دونك الا عملنا باكس او كاري اش كنديرو عملنا باكس او كاري في الداخل غتبقى لكم هنا 1 حيت كاين هنا ديجا اكس او كاري وهنا غادي ديفيزي اش غدير غاديفيزي هاد العدد على اكس او كاري. داكوغ ولا دير هنا x au carré facteur x au carré sur x au carré moins 1 sur x au carré. x au carré sur x au carré c'est 1. D'accord? هنا فين خصكم نتابعوا هاد x au carré ملي غتخرج على l'extérieur ديال لا راسين كاري مادام x tend vers moins l'infini donc x négatif donc غتولي moins x. داكور ها هي داكشي علاش درت هنا moins en rouge. غتسامبليفيا x avec x. داكور غادي يبقى لكم
est égal à la limite, tout simplement, moins l'infini, moins 1, d'accord. ديال هادشي اللي يبقى لكم هنا ديال هاد لا راسين كاري 1 موان 1 سور اكس او كاري. هنا كتلاحظوا معايا بان لا ليميت ديال هادي في موان لانفيني هي زيرو، داكور. حيت عندكم هنا ان نومبر غيال وعندكم هنا لانفيني، داكور. لانفيني 1 سور لانفيني توجور ايتيكال زيرو، داكور. دونك غتبقى لكم هنايا بحال عندكم هنا لا راسين كاري دو 1 مع هاد موان هي موان 1، داكور. حيت جذر مربع واحد هي واحد مع هاد ناقص هي ناقص واحد. ابري اش غادي نكالكيلو؟ كنكالكيلو لا ليميت دو اكس طون موان لانفيني اف دو اكس موان ا اكس. دابا ا ايتيكال موان 1، دونك في هذه الحاله موان ان اكس، داكور. هنا حتى هنايا راه لي زيغور بالنسبه لي زيليف كيرتكبوهم، داكور. دونك هنا خصكم تنتبهوا واحد القاعده فيها ليميت اكس طون موان لانفيني اف دو اكس موان ا اكس. ا اكس موان ديال القاعده مع هنا ا اكس، دونك ا اكس ا ايتيكال موان 1 في هذه الحاله. دونك ايتيكال كوا ايتيكال كتلاحظوا معايا بان موان افيك موان مع 1 هي بلس اكس تو سامبلومون. هنا كتلاحظوا معايا بان سي اون فورم انديتيرميني. بوركوا؟ حيت غتكون عندكم هذه بلس لانفيني وهذه موان لانفيني، دونك اش غنديرو لو كونجيغي المرافق. دونك ايتيكال المرافق ديالها شنو هو تو سامبلومون هنايا غنضربو غنزيدو هنا واحد موان، داكور. في بلاصه بلس غنديرو موان، دونك هي راسين كاري دو اكس كاري موان 1 موان اكس. غنضربو هنا الدينوميناتور النيميراتور او الدينوميناتور في لو كونجيغي، يعني نبسطو المقام في داك المرافق. دونك شحال غيولي عندكم بلوتو ميكسكيز. دونك غتكون هنا ايتيكال ليميت دو اكس طون فيغ موان لانفيني ديال هادي، داكور، فوا هادي على هادي، داكور. سي بون. دونك ايتيكال تو سامبلومون هي كتلاحظوا معايا بان هادي سي اون ايدونتيتي روماركابل 3 بطريقه هامه 3. دونك غتكون هادي او كاري موان هادي او كاري. هادي او كاري غتحيد لا راسين كاري غتبقى اكس او كاري موان 1 موان اكس او كاري. غتسامبليفي هادي مع هادي سون دو نومبر اوبوزي وغتبقى ليكم تو سامبلومون ليميت دو اكس طون فيغ موان لانفيني موان 1 سور راسين كاري دو اكس او كاري موان 1 موان اكس. هادي تيكال زيرو. بوركوا؟ حيت عندكم هنا ان ريال، داكور. عندكم واحد العدد حقيقي هنا لانفيني. حيت الا كالكوليتي هاد لا ليميت اللي كان هنا في المقام غتولي عندك بلس لانفيني. حيت هادي غتكون بلس لانفيني وهاد موان اكس غتكون بلس لانفيني حيت كاينه هنا موان مع موان. بحال عندك هنا ناقص واحد على زائد ما لا نهايه، داكور. موان 1 سور بلس لانفيني تيكال زيرو. دو ليميت دو اكس طون فيغ موان لانفيني اف دو اكس موان اكس ايكال زيرو. Donc, conclusion, puisque limite de x tend vers moins l'infini, f de x est égal à plus l'infini, ou comme limite de x tend vers moins l'infini, f de x moins x est égal à 0, donc il y a une asymptote oblique, tout simplement, au voisinage de moins l'infini. Alors la droite D d'équation, dy est égal à moins x, plus b normalement b égale à 0, la règle générale, il y a y est égal à ax plus b. Donc, on a b est égal à 0, d'accord? D'après la propriété. Donc, on a b, la valeur de b égale à 0. Donc, on va comme y est égal à ax. Ou a, il y a moins 1. Donc, d est égal à y. Donc, dy est égal à moins x. Est une asymptote oblique ACF au voisinage de moins l'infini. D'accord? D'abord, on passe à l'asymptote au voisinage de plus l'infini. On a aussi f de x est égal à racine carrée de x au carré moins 1. On va atteindre la limite de x tend vers plus l'infini, f de x est égal à plus l'infini. Donc, de la même façon que précédemment, يعني بنفس الطريقة سابقة, غنديرو limite x tend vers plus l'infini, f de x sur x est égal à tout simplement limite, راه mêmes étapes. يعني هنا بحال كترومبلاسي موان l'infini plus l'infini. داكوغ؟ دونك شحال تولي عندك نفس لا ميثود. دونك هنا غتفاكتوريزي عاوتاني ب x او كاري. غتلاحظوا معايا بان تولي عندكم هنا ماشي موان اكس, ماشي بحال السابق, لان السابق كانت هنا اكس طون فيغ موان لانفيني داكشي كذا هنا موان اكس. ملي كتخرج اكس وكاري كتولي موان. دابا ما غديرش موان اكس, غتولي اكس اكس. غتختزل هاد اكس مع اكس وغتبقى ليكم هاد لا ليميت هادي زيرو بنفس لا لوجيك السابقه, بنفس المنطق السابق. دونك غتبقى جذر مربع واحد هي واحد. داكوغ؟ دابا اش غادي نكالكوليو؟ Donc, on va calculer la limite de x tend vers plus l'infini في x moins ax moins واحد x. انا درت لكم هنا واحد, ماشي ضروري دير هاد واحد, ممكن دير في x moins x باش تفهموا, باش نبسط لكم. Donc, تيغال كوا تيغال la limite de x tend vers plus l'infini
du x au carré, de la racine carrée de x au carré, moins 1 moins x, forme indéterminée. Donc on multiplie le conjugué. Le conjugué في هذه الحالة هو plus l'infini هو le conjugué هو هذا. نضربو النوميراتور بسط المقام في نفس العدد ها. تلاحظوا معايا أن غتكون عندكم هنايا tout simplement هي متطابقة عامة 3 عاوتاني إدونتيتي ماركابل وغتبقى لكم هذه أو كاري راه نفس لا ميثود ديال هنا نفس لا ميثود اللي طبقناها في au voisinage du moins l'infini تطبق au voisinage du plus l'infini. Tu remplaces tout simplement plus l'infini par moins l'infini, d'accord. حنا كتعوض غير في بلاصه بلس انفيني في بلاصه موان انفيني كنديرو بلس انفيني تو سامبلومون. دونك هنايا غتولي عندك لاحظ معايا بان اكس او كاري فا سامبليفي مع موان اكس او كاري وغتبقى لكم موان 1 سور هادي داكور. هادي حتى هي طون فيغ بلس لانفيني حيت هادي بلس لانفيني وهادي بلس لانفيني يعني المقام كامل il طون فيغ بلس لانفيني كيقول لبلس لانفيني. دونك الى عندك عدد وديفيزيتي على بلس لانفيني توجور لوجيكمون هي زيرو داكور. D'où limite x tend vers plus l'infini de x moins x égale à 0. D'accord. Donc la conclusion de, puisque limite x tend vers plus l'infini de x égale à plus l'infini, et limite x tend vers plus l'infini de x moins x égale à 0, alors la droite normalement ici delta, on va l'appeler delta, on s'est mis delta, d'accord. C'est une faute de frappe, donc on a delta. Pour distinguer delta avec d, d'accord. باش نميزو ما بين داك المستخدم السابق. Donc la droite delta d'équation delta y égale à x est une asymptote oblique ACF. ولكن هنا au voisinage du plus l'infini. calculer la limite au voisinage du plus l'infini. D'accord. Voilà. Donc la quatrième question. Étudions la dérivabilité de f à gauche de moins 1 et à droite de 1. Puis interprétons géométriquement, d'accord, le résultat obtenu. Voilà. Pour étudier la dérivabilité de f à gauche, on a un point en général, on a une propriété. On va calculer simplement quoi? La limite, cette limite. Donc, limite, on calcule la limite, d'accord? X tend vers moins 1, moins à gauche, f de x, moins f de moins 1 sur x moins moins 1, d'accord? Et on a dit f de moins 1, f de moins 1 est égal à 0, d'accord? Donc, on a dit f de x غتبقى لك غير هادي هي وهنا x moins moins هي x plus 1 داكوغ. هنا عاوتاني on va multiplier par le conjugué. le conjugué ديال هذا شنو هو لو ميم اكسبريسيون نفس التعبير. دونك غنضربو هنا البسط والمقام في هذا الجذر كامل في هذا الجذر اللي عندكم هنا في هذا الجذر المربع. دونك هنا غتولي لنا داكشي اش كتبتو هنا اون روج داكوغ. هنا غنملتيبليو هادي دونك غتولي عندك هنايا اش غتلاحظوا هادي غتولي او كاري حتى عندكم نفس العدد داكور. بحال عندكم هنا جذر مربع هذا العدد كامل او سي 2 غيتحيد الجذر المربع تبقى اكس 2 ناقص 1 داكور. وهنا اكس بلس 1 فاكتور داكور فوا راسين كاري دو اكس او كاري موان 1. هنا ايدونتيتي روماركابل داكور هي اكس موان 1 اكس بلس 1 غتمشي اكس بلس 1 مع اكس بلس 1 اش غيبقى لكم؟ بقى لكم لا ليميت دو x tend vers moins l'infini, moins 1 plutôt, d'accord, à gauche, x moins 1 sur racine carrée de x au carré moins 1. هنا غادي ترومبلاسي لا رومبلاسيتي غتولي عندك هنا moins 1 هي moins 2 sur 0 بلس. هنا خصكم ننتبهوا هاد 0 بلس كيفاش كنلقاو راه تري فاسيل. كنشوفوا الاشاره ديال المقام كيفاش داير. الا كانت بوزيتيف كتعطي 0 بلس، الا كانت نيجاتيف كتعطي 0 موان. في هذه الحاله كتلاحظ بان الاشاره ديال المقام توجور بوزيتيف. علاش؟ لان عندكم هاد لا راسين كاري كامله في هذا المقام داكور. يعني راه كلكو سوا اكس هنايا في لا غوش ديال موان 1 ديما تيكون هذا 0 بلس. نتوما كتعرفوا بان ملي كتكون عندكم عدد سالب على 0 بلس هي موان انفين داكور. دونك لو ريزولتا هي موان انفين. دونك اش ممكن نقولوا؟ مادام ان لا ليميت ديال هاد لو رابور ديال هاد النسبه هادي ني با فيني داكور، يعني ما خرجش منها ان ريال، كنقولوا بان لا فونكسيون ني با ديريفابل. الوغ اف اي ني با ديريفابل ا غوش دو موان 1. غنشوفوا دابا لانتربريتاسيون. انتربريتاسيون جيومتريك ملي كتكون لا فونكسيون ني با ديريفابل اش تنقولوا؟ لا كورب ديالها توجور غادي تحفظ. الوغ سي اف ادمي او بوين في لو بوين موان 1 اف دو موان 1. هنا كيكون هنا لابسيس موان 1 فين درنا لا ديريفابيليتي ديالنا هنا ليماج ديالو، ليماج ديالو هي 0.
une demi-tangente. Une demi-tangente verticale dirigée vers le haut. Pourquoi dirigée vers le haut? D'abord, باش كنعرفوا dirigée vers le haut ou dirigée vers le bas. هنا عندكم لا غوش موان زان، هذه موان زان اللي كاينه الفوق مع موان لانفين، موان افيك موان بحال موان افيك موان هي بلوس. دونك داكشي علاش كنديرو ديريجي فيغ لو نحو الاعلى حيت كتولي بلوس. هاد موان اللي عندك هنا الفوق ماشي هادي، موان هنا اليسار لا غوش مع موان لانفين كتعطي له. فوالا دونك لا ديريفابيليتي دو اف ا دروات دو 1 نرى دو لا ميم فاصون بنفس الطريقه. On a f de x est égal à racine carrée de x au carré moins 1. F de 1 égale à 0. هنا العوضة هذه سي immédiate. Donc هذه واضحة. au carré là درتي f de 1 غتلقى فيها 0. Alors d'où limite de x tend vers 1 plus f de x moins f de 1 sur x moins 1 est égal à مادام هذه 0 غتبقى لك غير هاد لا ليميت هذه. داكور. هاد لا ليميت هي نديرو نفس الطريقة السابقة. داكور. نفس الطريقة السابقة تولي عندك هنا x au carré moins 1 sur x moins 1 fois racine carrée de x au carré moins 1. داكور حيت غتولي هادي عاوتاني au carré. داكور ضربتي هنا البسط المقام. هنا ايدونتيتي روماركابل متطابقة هامة x moins 1 فاكتور x plus 1 sur x moins 1 فاكتور x au carré moins 1. غتسامبليفي دابا هادي مع هادي غيبقى لك بقى لكم هاد لا ليميت ديال x plus 1 اكسيتيرا. هنا إلا رومبلاسيتي x 1 غتولي 1 بلس 1 هي 2 وهنا 0 توجور 0 بلس هات هنا عدد موجب. داكور 2 sur 0 plus est égal à plus l'infini. عاوتاني مادام ان هاد لا ليميت هادي ما خرجش منها ان غيال كوني ما خرجش منها عدد حقيقي اللي معروف القيمه ديالو، اذا غتكون لا فونكسيون ني با ديريفابل. الوغ اف اي ني با ديريفابل ا droite de 1. داكور. عاوتاني لا ميم فاصون انتربريتاسيون جيومتريك نفس الطريقه puisque la limite de x tend vers 1 plus f de x moins f de 1 sur x moins 1 est égal à plus l'infini. Alors, si de f admet au point 1, 0 une demi-tangente. نشوف فين غيديريجا. Il va diriger aussi en haut. علاش؟ لأن عندكم بلس مع بلس. قلت لكم بأن ملي كتكون بلس بلس إلا درتي هنايا إلا شتي لو سين ديال هاد العدد مع هذا. داكور؟ إلا كانوا بحال داكور. إلا كان خرجت لك هنا بلس لانفيني دابا مع بلس يعني بلس افيك بلس هي بلس. دونك اش غنقولوا une demi-tangente verticale dirigée vers le haut. On suppose انه مثلا يكون خرجت هنا موان لانفيني مثلا غتكون عندك موان مع بلس. دونك اش غتقول dirigée vers le bas. داكور dirigée vers le bas. Bon, donc هنايا on va passer à la question 5. Calculons la fonction dérivée f' puis dresser le tableau de variation de f. D'accord. Donc on a f de x est égal à racine carrée de x au carré moins 1. Alors f est dérivable sur 2 de f moins 1. علاش كندير هاد moins 1 moins 1 حيت هادي ملي كتكون عندكم لا فونكسيون راسين كاري مثلا كانت ديك لا فونكسيون مثلا ديفيني سور واحد لانترفال باغ اكزومبل اي ياك باغ اكزومبل مثلا ديفيني مثلا سور واحد لانترفال مثلا دو لا فورم a plus l'infini صافي و a داخله في لانترفال. دونك فين كتكون لا فونكسيون ديريفابل؟ كتكون لا فونكسيون ديريفابل في اي موان ا. داكور في l'intérvalle i moins a. Donc car il s'agit d'une fonction racine carrée. Donc هنا غنذكركم بالعلاقه ديال لا ديريفاسيون دي راسين كاري. ديريفاسيون دو راسين كاري الا عندك لا راسين كاري دي u دونك لا ديريفي ديالها شنو هو u prime sur 2 fois racine carrée du u. Déjà fait dans le cours, d'accord. درنا في le cours. Donc هنايا donc f prime de x درنا في le cours وديجا شرحتها في الفيديو السابقه. اذا اف بريم دو اكس تيكال كوا. دونك غنشوفوا هنايا داكشي اللي كاين هنا في الداخل. داكور اكس او كاري موان 1 بريم. داكور اكس او كاري موان 1 بريم سور 2 فوا راسين كاري دو اكس او كاري موان 1. داكور دونك تيكال كوا. هنا لا ديريفي ديال هادي تيكال هادي ديجا اكسبليكي بليزيور فوا. دونك هادي بحال عندك اكس على بويسونس ان. دونك لا ديريفي ديالها هي ان كنزلو ليكسبوزونت كتنزلو القوه لا بويسونس لتحت وكنقصوا ليها واحد. دونك غتولي 2 اكس على بويسونس 1. 2 اكس على بويسونس هي 2 اكس وهادي سي اون كونستانت دونك 0. 2 اكس سور 2 فوا هادي. داكور حيت 2 فوا راسين كاري دو. غتلاحظوا معايا بان 2 مع 2 غتسامبليفي غتلقى لكم اكس سور راسين كاري دو اكس او كاري موان. هادي هي لا فونكسيون
الديريفي. دابا غنشوفوا لي سيني ديالها. 2 quel que soit x appartient à df moins 1, f' de x est égal à x sur racine carrée de x au carré moins 1. Déterminons le signe de f'. D'accord? Le signe de f'. Voilà, on joue là. Quel que soit x appartient à df, d'accord? Quel que soit x appartient à df, moins 1, donc x au carré moins 1, donc la racine carrée de x au carré moins 1, supérieur à 0. D'accord? Toujours, sans dire df moins 1. علاش؟ لأن هذه سانول. لأن هذه كتسانولا في واحد مع ناقص واحد. داكشي علاش ضروري خصك دير دف moins 1. ما غاديش دير كل كيسوا سابارتيان تاع df. D'accord? Donc, le signe de f' dépend de quoi? Dépend tout simplement du signe de x. مادام هذا بوزيتيف. دونك الإشارة ديال هذه كاملة تعلق غير بهذه. الإشارة ديال هذه. والإشارة ديال هذه راه سي تري فاسيل. داكور؟ ديجا درت ليها ليكسبليكاسيون ديالها مزيان في الفيديوهات السابقه. دونك انا تكون عندكم اكس. داكور؟ غنحطوا له طابلو دو فارياسيون ديال لو طابلو دو فارياسيون ديالنا تو سامبلومون توجور هنا فين تيوقع واحد لو ترومبلومون بالنسبه لي زيليف يوقع لهم واحد الارتباك. اول حاجه اش كندير؟ كنحط لونسومبل دو ديفينيسيون ديالي توجور. لونسومبل دو ديفينيسيون هي موان لانفيني موان 1 هي اونيون 1 بلس لانفيني. داكور؟ في المرحله الاولى هادشي اللي خصك تحط. غتجي لهنايا هادي سانول، هادي اف بريم ديبون دو اكس. هاد اكس هادي فين كتنعدم؟ il s'annule en 0. دونك غتجي هنا تحط 0 ديالك مثلا، ها هي 0. داكوغ؟ راه من بعد غنشرح لكم بان هنا ما غيبقاش، راه يتحيد هنايا، هاد لابارتي ما داخلاش في لونسومبل دو ديفينيسيون، غير نتوما باش نحدد لكم لو سيني. دونك ها هي 0 مثلا. دونك لو سيني دو اكس شنو هي؟ اش كديروا؟ كنديروا هنا موان في لاغوش، لاغوش ديال 0 ديالها، ها 0 ديالها فين كاين. دونك لاغوش ديالو كنديرو لو كونترير ديال السيني اللي كاين هنايا. في هاد الحاله ا ديالها هي 1، دونك بوزيتيف، دونك موان منها نوصل 0 غندير بلس. داكور؟ هنايا اش غادي ندير؟ غنجي هنا غادي نباري هنايا. علاش غنباريو هنا؟ لان هنا حنا ما تيهمناش هاد الوسط ما بين موان 1 و 1، حيت لا فونكسيون ني با ديفيني في هاد لانتيغوال موان 1 غير درتو هنايا باش نحددو لي سيني. داكور؟ باش نحددو الاشارات. دونك غنباري هنايا الاشوفيه بحال هكا. داكور؟ نشطب عليه بحال هكا. داكور؟ حيت لونسومبل دو ديفينيسيون فيها غير هاد لانتيرفال اونيون هاد لانتيرفال. داكور؟ حيت توجور لونسومبل دو ديفينيسيون اللي غتهمنا. بون دونك انا غادي دونك مادام ان اف بريم دو اكس اي نيجاتيف هنا، دونك لا فونكسيون ستريكتومون ديكرواسونت هنايا. هنا غتكون لا فونكسيون ستريكتومون كرواسونت. هنا لا ليميت دو موان لانفيني بلس لانفيني، لا ليميت دو موان 1 ا غوش 0. داكور؟ هنا كتلاحظ بان سي لوجيك، هذه هبطات من بلس لانفيني ل 0، دونك سي لوجيك، يعني ديما واحد القمه كبيره واحد القمه صغيره. داكور؟ دونك هنايا كتلاحظ معايا بان عاوتاني لا ليميت ا دروات دو 1 0، وهنا طلعت حتى بلس لانفيني، حيت لا ليميت دو بلس لانفيني سي بلس لانفيني. داكور؟ هذا هو لو طابلو دو فارياسيون. اذا نمر للاجابه على السؤال الاخير، السؤال السادس. اذا السؤال السادس: construisons CF et ses asymptotes dans un repère orthonorme. هذا السؤال هذا هو اللي تيكون دائما تيخلق واحد العقده بالنسبه لي زالف، رغم انه هاد لا كيسيون هادي راه تري فاسيل. علاش؟ لان هي بحال قلت له عصاره ديال هادوك لي كيسيون كاملين. داكور؟ هنايا خصنا نعرفوا لي زيتاب ديال لا كونستركسيون ديال لا كور. الا كنتي ضابط لي زيتاب ديال لا كونستركسيون ديال لا كور راه ما تلقاش فيها بروبليم. دابخي داكشي اللي شفناه في ديك ليكزيرسيس بريسيدون اللي كنا جاوبنا عليه في الفيديو السابق. دونك شنو قلنا؟ بان ضروري خصنا نشوفوا لي بوين. لا بروميير ايتاب خصك تشوف لي بوين دانترسيكسيون لو سي اف افيك لي زاكس دو روبير، يعني تشوف نقاط التقاطع ديال هذيك لا كور مع محور الافاصيل مع محور الاراتي. فوالا افيك لاكس دي زابسيس مع محور الافاصيل. اش كنديرو؟ لا ريزوليسيون تو سامبلومون ديال ليكواسيون اف دو اكس ايكال ا 0. دونك اون اف دو اكس ايكال ا 0 امبليك racine carrée de x au carré moins 1 égale à 0 équivaut à x au carré moins 1 égale à 0. إذا عندكم هنا جذر مربع ديال العدد كيساوي صفر، يعني أن ما بداخل الجذر المربع كيساوي هو اللي كيساوي صفر مباشرة. إذا équivaut à x moins 1 فاكتور x plus 1 égale à 0. حتى هذه شفناها في لي كيسيون بريسيدونت، الأسئلة السابقة التعميل ديالها. هنايا équivaut à x moins 1 égale à 0 ou x plus 1 égale à 0. équivaut à x égale à 1 ou x est égal à moins 1. دونك هاد لي سوليسيون ديال لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هما
les points d'intersection directement. Donc la courbe CF coupe l'axe des abscisses يعني يقطع محور الأفاصيل au point 1 0 يعني 1 0 et moins 1 0 حيت l'image ديال 1 هي 0 l'image ديال moins 1 0 غنشوفو دابا avec l'axe des ordonnées حيت عندنا deux axes داكور محور الآراتي مع محور الأفاصيل دابا مع محور الآراتي اش كنقولو قلنا بأن باش نعرفو les points d'intersection avec l'axe des ordonnées اش كنكالكيلو l'image دو 0 هنا غتلاحظوا بأن 0 n'appartient à DF عندكم 0 n'appartient à DF علاش لأن دي دو اف هي الانترفال moins 1 moins l'infini moins 1 union 1 plus l'infini يعني 0 ما داخلاش في لونسومبل ديفينيسيون دونك ما يمكنش لينا نحسبو نكالكيلو ليماج ديالها مادام ما يمكنش لينا نكالكيلو ليماج ديالها دونك راه ما كايناش اوكين انترسيكسيون يعني ما غتكونش حتى شي تخاطر puisque 0 n'appartient à DF donc la courbe CF ne coupe pas l'axe des ordonnées tout simplement لا يقطع محور الآراتي فوالا غادي نمرو باش نديرو عاوتاني دوزيام ايطاب هما لي برونش انفين نذكرو بهم دونك nous avons trouvé لقينا بان لا droite دي d'équation y delta la droite delta ici la droite delta d'équation delta y égale à x est une asymptote oblique à CF au voisinage de plus l'infini ولقينا بان عندنا واحد لاسامبتوت اخرى اللي هي دي d'équation y égale à moins x au voisinage de moins l'infini هنا غنحطوا له الطابلو دو فارياسيون ديالنا ملي كتحطوا طابلو دو فارياسيون ديالك راه هادشي اللي كتشوف في الطابلو دو فارياسيون غدير ليه لا بروجيكسيون ديالك في لي غوبير غدير ليه الاسقاط ها انتم شوفوا معايا مزيان اول حاجه غنديروا لو غوبير اورتونغمي ديالنا ها محور الافاصيل ابري لاكس عفوا هنا محور الاراتيب دونك لاكس دي زوردوني ici l'axe des abscisses d'accord هنا لوريجين داكور هذا هو المعلم ابري غادي تدريسي اش غدير غترسم هاد لي ضغوات دلتا ايغريك ايكالا اكس دلتا ايغريك ايكالا اكس شنو قلنا بالنسبه للضغوات لا ضغوات هذا هو المنصف الاول المنصف الاول ديال هذا المستوى هذا يعني كيقسم لك هذا على جوج اولا سينو غتاخذ دو بوين مثلا كانت هنا 0 ايكري 0 يعني غيمر من اصل المعلم من لوريجين مثلا كانت هنا 1 دونك ها هي 1 دونك غيمر من هاد لو بوين مع 0 وضربت بيناتهم تعطيك هاد لا droite هادي en couleur verte d'accord بلا couleur verte d'accord donc غنمشيو لهادي الا بغينا ندريسيو عاوتاني هادي لا ميم فاصون تاخذ 2 بوين مثلا 2 بوين 0 الا خديتي 0 كما درنا في الفيديو السابق الا خديتي مثلا 1 ولا موان 1 مثلا موان 1 الا عطينا اكس ناقص 1 هنا غتولي هنا 1 دونك ناقص 1 ها ناقص 1 شتي ها 1 دونك راه كيمر من هاد لو بوين من هاد لو بوين هادي دونك غدير لا ليزون بيناتهم غتربط بيناتهم تعطيك هاد لا دغوات اون كولور بلو داكوغ بالازرق احنا درنا دابا لي زاسامبتوط شنو بقى لينا اننا نشوفوا هنايا في لو طابلو دو فارياسيون ديالنا شوفوا معايا مزيان غنبداو بهاد لانتيرفال موان لانفيني موان ها هي موان لانفيني موان يعني من هنا حتى لهنا كيفاش دايره لا فونكسيون ديكرواسونت مادام ديكرواسونت دونك لا كورب ديالها غادي تكون ديمينيي هنا تكون منخفضه هاي غتبدا من هنايا مادام منخفضه دونك اش غيوقع دونك مادام ان لا كورب ديالنا المنحنى ديالنا منخفض دونك اش غيوقع ديك الساعه دونك هنايا فونكسيون ديكرواسونت غيجي انطلاقا من لاسامبتوط ديالو حيت ما يمكنش يجي عشوائيا هنايا غيبدا يقترب من لاسامبتوط وحنا نازلين وغاديين بحال هكا تنوصلوا لماذا ناقص 1 ليماج ديال ناقص 1 هي 0 هنا غتحبس ياك وحنا لقينا بان في لا ديريفابيليتي لا كورب ديالنا ادمي كوا ادمي اون demi tangente verticale orientée vers le haut ها هي الدومي تانجونت هذه اللي درتها هنايا بهاد لا كولور شتيها هذه راه الدومي تانجونت شتيها نصف ماماس صغيور ها ناقص 1 وطالع هكا يعني كتلاحظ بان هذا طونجونت ديالو وقع واحد التماس ما بين لا كورب ملي كان نازل بحال هكا وقع واحد التماس مع هاد دومي طونجونت داكور دابا بالنسبه ل 1 بلس لانفين هاي 1 بلس لانفين اش كتلاحظ لا فونكسيون اي ستريكتومون كرواسونت يعني لا كورب ديالها اوغمونت غتبدا مثلا 1 0 ها هي 1 0 ايماج دو 1 0 هاي لا كورب ديالنا فوالا اوغمونت توجور لي بلو بروش ديال لاسامبتوط ديالو ديما كيقترب
من هاد لاسامبتوط ديالو داكوغ. ونعاوتاني غيكون عندك دومي طونجونت فيرتيكال علاش لان لقيناها في لا ديريفابيليتي داكوغ. فوالا ici la fin de cette séance. أشرفنا على انتهاء هذه الحصة إن شاء الله. أعزائي التلاميذ شكرا على انتباهكم، ودائما لا تنسوا دائما طرح كل تساؤلاتكم في التعليق أسفل الفيديو، كما ستجدون إن شاء الله موضوع التمرين في التعليق أسفل الفيديو.